وانت من واش تخاف هكا في الدنيا؟ انا عندي phobie من القرلوات. على بالي بلاد العفسة تجيكم bizarre بصح انا عندي فوبي من الحشرات. انا مبيت معايا 99 قرعه Flytox في الدار وطاباشور واسمو كلش. والله؟ والله. انا نعرف البنات اللي يخافوا من القرلوات هكا، من الحوايج هذا الحيوان. même الرجال يخافوا منه. ونعرفه يخاف من القرلو. اما كي تحب زعما تخلعني تخوفني تجيب لي قرلو. والله. vrai ما نحملهمش، ما نحملهمش. بالك خطرات درت له كاميرا خفيه في الدار، درت له كاميرا خفيه وشريت واحد الحشرة هكذا، شريت حشرة وحطيتها في الدار. على بالك شافها بدا يصوتي في الدار وغلقت عليه بالقفل تاع غلق عليا، غلق عليا، عمرك سفريت هذاك النهار. ربي يبعدهم علينا. على كل حال انا يا الحمد لله نحاربهم في الدار، عندي soichits، عندي كاع الطرق. قد عندك Flytox في ال chambre قد حط؟ عندي كرتون، عندي ال réserve، كي تخلص لي نجيب من عند بابا. الحمد لله بابا يجيبهم لنا موس، انا نجيبهم القرلاوات والنمل. ما من النمل نخافهم خوف، نمل حرام، خلق ربي خلقني هكا.